السلام عليكم. ما ناخذ اخواتنا وما مشيت مليح شاتكم ان شاء الله ترينت مليح مشتو نهار كي كنت ناكل بسبوسه احسن بسبوسه ديال العالم واحسن بسبوسه الدكن ان شاء الله جربت اكيد اذا كنت تعجب وما زلت في يعجبك كنت وقت تبسج الاعجاب المشاركه عبس خصوني اذا سموك تغفر انت مزيرا فيديو تني ان شاء الله وما توت تحبين كنت هكا عايزين نستاهل جري فرج الفيديو بارطاجي داك باش تستافد الامهات ناخذ اخواتنا ان شاء الله. سلام البنات، كي داير لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نحضر معكم احسن بسبوسه في العالم، نتمنى انكم تجربوه وتنال الاعجاب ديالكم. غنحتاج البسبوسه انا 2 تمجارين دانون فانيليا، غنحتاج جن الزياج شمرار 7.5 غرام، غنحتاج الزياج صغار 10 غرام، نحتاج الكاس الزيت الكاس السكر نتعمى مليح مشطورنت، غناخذ 2 كيسان نسميد. بالنسبه للسميد ونين ديك الحرشه النار ونين ديك خرينغو. المقادير ديال البسبوسه ديالنا نحتاجو 2 بيضات، ونحتاجو دانون ديال الفانيليا، ونحتاجو كيس فانيليا 7.5 غرام، ونحتاجو خميره ديال الحلويات 10 غرام، عندنا كاس ديال الزيت، عندنا كاس ديال السكر مع مرش بزاف غنقصو من شويه من الحلاوه، ونحتاجو 2 كيسان ديال السميد. بالنسبه للسميد اللي كنديرو فيه الحرشه ديالنا او البغرير كنديرو قريصه الملح على حساب باش تصح لينا الذوق. درنا البيض ديالنا في الاناء، درنا فيه الفانيليا وقريصه ديال الملح. من بعد غنطربوا مزيان البيض ديالنا وغادي نزيدو المكونات تدريجيا. يتبان لنا نكاثيم جارين كاع شويه نتمتحت باش تعذر المذاق. نكا فانيليا نخلط مليح كيما جارينا اكل الفانيليا تمتاح. من بعد ناني خاص ناني الزجت، من بعد نتق دانون، من بعد نقسميد. من بعد ما ضفنا السميده ديالنا ضروري نغربلوه الا ما كانش مغربل من قبل، وكنضيفو خميره ديال الحلويات حتى هي خصنا نغربلوها. المهم هاد الطريقه اللي كتشوفوا خمينيت كنبرمران ديك السميد ضروري غادي تسيف، سواء تسيف قبل ني غرغث السجدنت وحتى الالزايزكا تنسيف اكس سميدنا. المهم نتخلط مليح مشوانات المكونات رعبه مضبوطين 100%، ونعني ونس نقيس نفس الرعبه اذا كي كنت كير ذبني غاتكنت ونعني والو ونس نقيس والو. وتزيس البسبوسه ناخذ الصباح ذوني تلقاو من نص مشطورن اخون حدا جيج المول، سواء المربع المثلث مستطيل مش مخص اريدوندو. المهم جي خدا غامو مش نوامو وعجبنتي بالاخص غاستير مسني خرجتسن بغا قلت المول عادي، ولكن سيغزيسني تست اجن ديكور عن يصبح هكذا. نحتاجو المول. بالنسبه للمول يكون مربع او مثلث او مستطيل الاختيار كيبقى لكم. انا اختاريت هذا المول اللي عنده سنينات على الجوانب هكا كيعطينا ديكور ديال البسبوسه ديالنا مزيان. ماشي ضروري يكون عندكم، ولكن الشكل كيعطي المنظر مزيان بزاف. كنديروا له الزبده وكنديروا له السميد كما شفتوا، وغنصبوا الخليط ديالنا مش زريت المولنا نقاس الدهن، بعد نقيس السميد ننظم السميد ديال المولنا، نتكبى الخليط غادي السينيات، من بعد نستافد غفارا مباشره. بالنسبه للسيرو نيزي غنسو البسبوسه نحتاج زين كاس السكر، تحتاج كاس موامان غنغازين ليمون. بالنسبه لليمون سوق شانس من احسن اتخذان تيري السياد مليح ذي كسروا نغنتك السكر ذوامان نتقصى الليمون دايس.
بالنسبه للسيرو او اللي غنسقيو به البسبوسه ديالنا، غنحتاجو نص كاس ديال السكر وكاس ديال الماء، وعندنا نص حامضه او ليمونه كنقطعوها. المهم الليمونه كنقطعوها بالقشور ديالها، من, من الاحسن نكونوا غسلناها من قبل. غنقطعوها نديرو في كاسرونه الماء والسكر والليمون، غنحطوهم على نار تكون مهيله. من بعد ما نقص الليمون نغدي كاسروني دي نقيا من السكر نتكيت 50 نتكاستين بسيدروس. من بعد خمني غير ستاثا اسنس نقص عاد كتان تجات هذه ستاثا باش ياخو الليمون مره. من بعد ما يستاثا قمشت وران ترخون حدا جيج من ما نحتاج نكسي تصفشت باش نصفى. اما ني ذهوان سوداي اقش هذه قيمتي نش. من بعد ما حصلنا على السيرو ديالنا نحتاجو مصفات باش يبقى قشور الحامض الفوق، وناخدو السيرو في اي حاجه طبسيل او غراف نقدروا نصبو فيه. هذا هو السيرو ديالنا، نحطوه جانبا حتى يبرد. من بعد ما نخرجوا البسبوسه ديالنا من الفرن نخليوها حتى تبرد عاد نسقيوها به. اقل بسبوسه نغسل مواث حمام شتورا نتي غزي ثاني اذا كنت ذيس غماس ني ديكور مشي تبان وصراحه الصباح سوداس وحتى رفوح الناس ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربتو اذا كنت تعجب. من بعد ما نجيت تصمد رخو اتنسو السيرونيا السيرون جيت هذه يسمى خراح الناس، وحتى البسبوسه نجي ترمي تسمى خراح الناس. من بعد اثنسق السيرونيا. هي البسبوسه ديالنا ما شاء الله من بعد ما طيبت لينا وتحمرت خدت اللون الذهبي. من بعد كما قلت لكم السنينات اللي كيكون في المول كيخرج في البسبوسه ديالنا وكتعطي منظر مزيان. من بعد ما خلينا البسبوسه ديالنا ترتاح وحتى تبرد مزيان، ونفس الشيء حتى السيرو ديالنا حتى برد مزيان، من بعد كنسقيو البسبوسه ديالنا. من بعد ما نسو مره البسبوسه التزيين الناس هذا 11 تغيير سواء 11 تغيير تنسى صمو كرماش وماس تغيير الناس ني غاس نحاي نتك تغيير مره. المهم اختياري تغمكني بودا تكن تغيير نغ جوز نغ قاوي نغ بيستاش اختياري تغمكني تدي تزيين. بالنسبه لتزيين البسبوسه نحتاجو القرقاع، سواء نحطو قطع كل قطعه نحطو ليها مرصو ديال القرقاع او لا نطحنوه او لا نهرسوه بحال هكا. الاختيار كيبقى لكم سواء قرقاع او لوز او كاوكاو او بيستاش، الاختيار كيبقى لكم في التزيين. ولكن القرقاع كيجي احسن، كيجي المذاق ديالو مع البسبوسه ديالنا مزيان. نتمنى انكم تجربوا اكيد تنال الاعجاب ديالكم. دابا غنشوفوا نقطعوا البسبوسه ديال الخو نقص البسبوسه لنا انا زغ داخل ما مش تبين. واذا كنت ني تسهر وتفتش وتفسوس تعجبيني مزيان ورين قرانا ورين العائله كانت ورين وجيو كانت صراحه البسبوسه تغير تزي قبر وغطس الاخوات طلب نتاي عافاك ماني سكر رابط الناس نغس كان غدر رابط الناس وزو خاص القناه وفي والو وسنا شامت المشكل يزيد نصح سبين زي القرار طلب من الاخوات عاود غاس. المهم شكل نصغى اخر مشتورانت تفتش وسيروني ينسقى يعني وجبو يبوتش زيس وزيكزاكني اذا كنت نغي تصديق زيسان صراحه الشاسيج المنظر الصباح. هذا كنت قصغر خو هذا كنت سكنه مش تبنيشان هاكا مرسو النص وحمارة سلسة. هيا البسبوسه ديالنا كيما وريت كما قلت لكم ماشي مدقسه وحتى حتى السيرو اللي سقينا به ما جات ليناش معجنه. البسبوسه ديالنا ماشي معجنه وماشي مدقسه، جات لينا هي هذيك صراحه كتحمر الوجه والمذاق ديالها يا سلام. وكما كتشوفوا انا نحسبها لكم حبه حبه ما جاتش معجنه. مش تورنت بسبوسه بدات نحسب السرح حساب تحبوش وتسيبو دقس ولا تعجن
سيرو نسنقا رعبة ذوني وحتى المكونات المقادير اللي كنت غير رعبة ذوني برا ينقص برا زيادة وتوغا سبق زرين تكيدي يعني الاخوات ني توكين غربدا سبق زرين تنت والاخوات ني جديد عما سوات زرين ذوني تاع القوام ني المقادير المضبوطين يدي مية باش تكن تلبس كنت وصراحة ذو الدار سنكهان الليمون نتمنى اجرب انتو اذا كنت عجبك اني انتو ريح جاني مزيانا رين وجيون كنت الصباح سوات نتمنى ان شاء الله اجربن ذو الدا. شكرا نتصل الاخوات اني كثير بداية دعمني اذا تشجعن باش اناني غزات وتحب غزي كنت ريك نيتي كذي يربدا وريني دغيسن جديد. مرحبا بكم بالقناة. أول مرة صار الفيديو ينو ألف القناة كوزينة استمازيغ تتفت فيديوهات نونيا وذا إذا كنت عجبن وتشكاكني تطاس أنا مسلقة إن شاء الله هذه شي فيديو نونيا. سلامة. وصلنا إلى آخر الفيديو. هذه هي البسبوسة ديالنا. أتمنى لكم تجربوها وتنال الإعجاب ديالكم. إلا شفتوا هذا الفيديو متنساوش تدعمونا بلايكات ديالكم وتشتركوا في القناة.